سواك أخشاه وأعلم أن لي قدرا سألقاه سألقاه. غلطنا في حد؟ حنغلط دلوقتي. بروح التحدي هذه بدأ شاعر الثورة المصرية هشام الجخ أمسيته الشعرية على مسرح قصر الثقافة في رام الله. المسرح ازدحم بمئات المعجبين ممن حفظوا كلمات الجخ عن ظهر قلب. ألستم من تعلمنا على يدكم بأن العود محمي بحزمته ضعيف حين ينفرد؟ لماذا الفرقة الحمقاء تحكمنا؟ ألستم من تعلمنا على يدكم أن اعتصموا بحبل الله؟ الجخ اختار أن يكون عموميا في شعره الإنساني، مع أنه همز ولمز إلى الشأن المصري الداخلي، ومع ذلك فقد رفض أن يلقي قصيدة أنا إخوان، والتي انتقد فيها حكم الإخوان لمصر أيام الرئيس المعزول مرسي. ودخلا بينكم صرنا كما الأنعام. هشام الجخ لأنه بيقول كلمة الحق في وجه الحاكم، لكن لما يكون الحاكم اتشال ده اسمهم فرسان الساحات الخالية اللي هم يقولوا بعد ما الناس مشي. وباللهجة العامية الصعيدية الأصيلة كان شعر الجخ عن الحب، ليبحر مع الجمهور في عالم من المشاعر وقصص عشق لا تنتهي. احنا صعايدة بنستحملش، شمسنا حامية وعرقنا حامي وطبعنا حامي، واللي تخلي صعيدي يحبها يبقى يا غلبها. تبقى تساءل على بعض الألفاظ الخاصة بالصعيد يمكن يعرفوها أهل مصر كده يسمعوا عنها، لكن ما توقعتش إنها تكون مفهومة لأهل فلسطين. على دماغي يا أهل فلسطين، على دماغي. ويتميز شعر هشام الجخ القادم من صعيد مصر بحدته وسلاسته في آن معا، وكذلك ببساطة اللغة المستعملة فيه. وقد أطلق عليه المتذوقون المحبون لشعره لقب الهويس، ومعناه محبس المياه، وهو تعبير مصري شعبي في إشارة إلى أن كلماته تنهمر كالسيل لتروي عطش كل مستمع عربي إليه. بالعامية أو بالفصحى، وجدت كلمات الشاعر المصري هشام الجخ وطنا لها في فلسطين، لتحقق بذلك نبوءة قصيدة التأشيرة. فكلمات الجخ قد سبقته إلى قلوب الناس وتعدت الحدود بلا جواز سفر. عبد الحفيظ جعوان، العربية، الأراضي الفلسطينية.